السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سأتشارك معكم مشروب رائع جدا جدا لذيذ، وأيضا يعمل على تقوية المناعة وعلاج نزلات البرد والإنفلونزا. هو رائع جدا، ستحبون مذاقه كثيرا جدا جدا. سنحتاج فيه المكونات الآتية: سنحتاج لكسرولة، سأقوم بوضع الحليب أولا بمقدار كوب كبير من الحليب، ثم سأضيف عود من القرفة وكبشي قرنفل، يعني عودين من القرنفل سأضيفهما، وسأضيف القرفة مطحونة. يعني العود الذي وضعت لن يعطي لذة أكثر، سأضيف القرفة مطحونة بمقدار ربع ملعقة صغيرة من القرفة، ستعطي مذاق رائع جدا. ومكون آخر كنت سأنسى وضعه وهو جوزة الطيب، تعطي مذاق أكثر من رائع، كما أنها تقضي على الفيروسات والميكروبات. سأقوم ببشرها، يعني القليل فقط منها سأقوم ببشره على المكونات السابقة. ثم نأخذ تفاحة يعني صغيرة أو متوسطة، وسأقوم بتقطيعها طبعا بعد تنظيفها جيدا. سأقوم بإزالة النواة. بعد ذلك سأقوم بتقطيعها لحصص تكون صغيرة بهذا الشكل، وأضعها مع المكونات الأخرى بهذا الشكل. ستحبون كثيرا مذاق هذا المشروب، هو رائع جدا جدا. إذن سأستمر هكذا بتقطيع التفاح لشرائح رقيقة جدا إن شئتم. إذن ها هي قد صارت جاهزة، سأقوم بتحريكها وأضعها على النار. نضعها كما ذكرت على النار ونتركها لتغلي جيدا، يعني حتى يستوي التفاح، وبعد ذلك نرفعها من على النار. وهي المكونات بعد أن قمت بإزالتها من على النار. اتركوها يعني لتصل لدرجة الغليان، وانتبهوا حتى لا يفيض الحليب. سنتركها ترتاح قليلا، ثم نقوم بتصفية المكونات للحصول على مشروب. في هذه المرحلة سأقوم بالضغط قليلا على التفاح بهذا الشكل، يعني إن استعملتم تفاح ذو نوعية جيدة سيطهى بسرعة، على عكس بعض أنواع التفاح تكون صلبة نوعا ما. سأستمر بهذا الشكل بالضغط عليها. في كل مرة سأخذ القليل من التفاح وأقوم بالضغط عليه بهذا الشكل حتى نستخلص التفاح بهذه الطريقة. إذن ها هو المشروب الذي حصلنا عليه، مذاقه لذيذ جدا، ستحبونه كثيرا جدا جدا. تقومون بشربه ليلا قبل الخلود للنوم، يعني هو سيعمل على تقوية الجهاز المناعي وعلى حمايتكم من نزلات البرد، وحتى إن كنتم تعانون من هذا المشكل يمكنكم تناوله، فهو رائع جدا جدا. يعمل على رفع حرارة الجسم خصوصا في هذا الفصل البارد.
إذا داوموا على شربه وستلاحظون يعني نتائج رائعة جدا جدا. كما يمكنكم أيضا إعطاؤه للأطفال، سيحبونه كثيرا. مذاق التفاح يعني وجوزة الطيب والقرفة تمنحانه مذاق مميز جدا جدا. أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة لرفع المناعة والتخلص من نزلات البرد. إن كان لكم أي استفسار اتركوا تعليق. إن أعجبكم الفيديو لايك وشير لمشاركته مع غيركم حتى يجربوا هذه الوصفة اللذيذة والرائعة. شكرا على المشاهدة وعلى تعليقاتكم، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.